السلام عليكم. اليوم وصلني circuit imprimé اللي كومونديتو من عند Easy EDA. راه عنده مدة من اللي كومونديتو، راه عنده شهرين هكذاك باش وصل. يعني courrier normal. المهم ها هو ال colis اللي جا. كومونديت circuit imprimé باش نشوفو la qualité تاع Easy EDA كيفاش دايرة. donc راني حنحلو لاول مرة معكم. داخل الكارطون. الكارطون في قلبو enveloppe هذه داخل ال circuit imprimé تاعنا. شوفوا لي بلي مونفلوبي مليح. هذا sous-vide، l'enveloppe والكرتونه وال sachet البراني. صح، هذا هو ال circuit imprimé. نحلو ونشوفو كيفاش داير. كاين ticket هذايا مانيش عارف علاه دايرينو. هنا واش دايرين؟ دايرين un 6 millimètres l'épaisseur. الامور الاخرى كاين واقيلا واحد ال numéro تاعهم تاع ال batch، numéro تاع la commande اللي يزيدوه هما. جيب لي ربي هذا هو، يقول لك نزيدو واحد ال numéro normalement. هذا هو هنايا الفوق، شوفوه ما يبانش مليح. المهم الباقية كلش en chinois ما نفهمو فيها والو. صح، circuit imprimé هذو هما. شحال كاين من واحد؟ زوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة. كومونديت أنا خمسة، donc كاين واحد زيادة، كاين واحد زيادة. نشوفو مليح la qualité، سيو نزوميو. شوفوا راهي تبان مليح. normalement هكذا راهي تبان. la qualité ما عندنا ما نهضرو فيها. bon ما خيرتش finition تاع cuivre، خيرت HASSEL. تشوفوا ماهوش unique، ماهوش finition gold، finition هذه HASSEL. برك كاينه واحد الحاجة هنايا خرجت هذه découpée، هذه découpée. من بعد نفيريفي علاش خرجت découpée، parce que normalement تخرج découpée، تخرج هنايا plan. بالك هنايا خيرت une couche تابعه une couche تاع découpe، هذيك خرجت هنايا. ما عليناش، نشوفو بلي la qualité. bon من تحت ما كانش la sérigraphie، من تحت ما كانش، كاين غير la face côté composant برك من الفوق. mais la qualité خارجه هايلة. سيو نزيدو نشوفو نفيريفيو une loupe, est-ce que c'est bien ajusté. ما تبان لكمش في الكاميرا، mais هنا راني نشوف في la loupe. ال perçage خارج bien centré، les masques bien ajustés، même la sérigraphie خارجه هايلة. la sérigraphie bien ajustée ثاني كيف كيف. les trous صغار تاع les vias ثاني bien centrés، parce que des fois تشوفهم شوية le trou ماهوش طايح سوا سوا في ال centre، mais هنا راني نشوف فيهم centrés exactement في المضرب وين لازم. نجم نقولو بلي la qualité عندهم هايلة. les vias لاباس. كامل les couches bien superposées، bien positionnées، ما كاش حاجة مديكاليا ولا. Donc هذا هو circuit imprimé، وهذه هي la qualité تاع Easy EDA. Bon، ال shipping طول بصح parce que c'est courrier بعثوها normal، envoi normal، ماهوش accéléré ولا، c'est normal. بصح la qualité ما عندنا ما نهضرو فيها. La finition تاع les bords نشوفوها تانيك ماهيش مقصة بال cisaille، مقصة بال routeur، مفينين هايلين. شوفو même الاخرين كامل la finition هايلة تاع les bords. Donc عندهم bon نهار اللي تكوموندي باش يخدموا le temps de fabrication عندهم très rapide. كومونديت باسيت la commande le 17 avril، le 19 كانوا واجدين، وغير يوجدوا منا يبعثوهم. Donc ما يبطاوش عندهم ثما ولا يبعثوهم بالخف. واش اللي طول؟ Bon shipping، وهذا shipping خاطيهم هما، shipping c'est La Poste. Mais نشوفوا بلي service عندهم impeccable، rapide، الخدمة مخدومة متقونه، كلش في بلاصتو، ما كاش détail تاع finition مش مخدوم مليح ولا، كلش مخدوم exactement كيما لازم. خير بالك من بزاف وحد اخرين des fabricants وحد اخرين اللي شفتهم، بالك تنجم تصيب des petits défauts ولا تصيب واش تكريتيكي ولا شحال حوايج ولا، mais هنايا مخدومة راني نشوف بلي la qualité خارجه impeccable impeccable، ما عندناش ما كاش باش تزيد فوق la qualité هذيا. مثلا circuit imprimé double face trous métallisés، ما عندنا des vias، عندنا même هنا هذوما تاع la programmation تاع ال test débogage. Donc عندنا des pins هنايا خارجين تانيك هايلين. La finition تاع cuivre خارجه هايلة، le vernis la couleur تاعو هايلة، كلش impeccable، ما كاش حاجة اللي واش يصيب بنادم واحد باش كريتيكي ولا ما كاش. Donc هذه هي ال circuit imprimé من عند Easy EDA. اللي يحب يكوموندي من عندهم ولا يكوموندي وما يخافش، يعني la qualité برك يشوفوا ال shipping، بالك عندهم des méthodes اخرين plus rapides، mais la qualité ما rien à dire، qualité هايلة. هذه هي، ومن بعد نزيدو نتلاقاو ان شاء الله مع des vidéos اخرين. والسلام عليكم.